جدة الزينة، جدة الأنوشة، جيت نقصدك في حاجة. شحال خاصك دراهم شحال؟ 8 ملايين برك جدة. وحقك رانا في فيفري، شحال بدير بيهم؟ واحد صاحبي راه يسالني مليون، ومليون صدقة على الفقراء والمساكين. ايه الله يبارك صدقة، وانت الصلاة ما تصليهاش كيما الناس، تصلي على جانب بويك. هادي يا جدة راني نصلي، نتوما كي تكونوا راقدين انا نكون نقوم في الليل. راني عامية انا كي نكون راقد النملة كي تفوت عليا نحس بها. عندك الزهر جيت عزيز عليا، دوك نروح نجيب لك ونجي. A few moments later. هاك، وان شاء الله تصرفهم غير في حاجة تنفع وليدي. هادي جدة باينة هذه، ربي يطول في عمرك وينقص من عمري انا. A few moments later. الو oui عمري قلبي ma chérie les vraies famille تاعي كي راكي ça va؟ عمري ça va لاباس الحمد لله غاية، غدوة نتلاقاو. ايه باينة بلي نتلاقاو عمري 14 فيفري عيد العشاق ما نتلاقاوش. ساعة هبط البوسطة جبت فيها دراما، جبت قاوي، جبت غير شوية قد ما نشري ال cadeau شباب كيما انتي. يا عمري ربي يخليك ليا ان شاء الله قزقوزي. ومشي غير هذه عمري، غدوة ان شاء الله بلاصة ما نخلوهاش، نروحوا البلاد ندورو، نشري لك حاجة اللي تبغيها، ونروحوا البيتزيريا ناكلو، تاكلي حتى تنخرقي يا عمري، على بالي بلي تبغي البيتزا. يا عمري انا فانا نجيب لك cadeau شباب كيما انت يا الزين الغالي. ايه جيبي لي cadeau شباب، ماشي تجيبي لي دبدوب، او ما iPhone 13 Pro Max ولا مني دبدوب راه عندي تاعك. ايه معليش ماشي خسارة فيك عمري. وانا ما تجيبليش cadeau؟ ها؟ ايه باين اخويا نجيب لك cadeau ماشي خسارة. هات شو ذاك التليفون هنايا، هاك بوي، هات شو ذاك التليفون هنايا هاتي. مالك عمري انا صاحبتك ما شايك كلبه بنت الكلبة، راك تشري لي cadeau لتشيراته. حبتي انا ذا ما بقى، انت سروالك ماكش طايق تطلعوه. ارجع نفهمك كبوي، ارجع نفهمك كبوي. بوي انا ما نكذبش عليك، كنت دايما نشوفو يهضر مع 4 تاع الصباح، تسهروا حتى 8 تاع الصباح، خاطر عطالها 4 ملايين باش تشري الماكياج والاكسسوارات و les cadeaux كاع. بصح وليدي كاع كنا نعشقو كنا نبغو، بصح ماشي كيما انت يا حلاب كاع هكايا. او ما كون شريت كاش حاجة لامك فرح تشري تهضروك ومشي نحصاو. ما كان لي زيد تقول يخصني الدراهم، السباله بالله عليك نوري لك تشوف، انا نعطي لك في الدراهم وانت تروح تعطيهم فيهم للنشيوات. واه لا لا لا، 14 فيفري عيد الحب، انا نقلبو لك عيد الهراوه، كل 14 فيفري ندير لك بارطيه، اروح. اي شو قارع، ما نضربك ما والو، نفهمك غير بالتي هي احسن. الحب صار له كيما الحب في الوجه، يقعد 3 ايام ويروح. هذا مكان اخطيك من ذو الصوالح وليدي، ما صغير. هادي ما كان يحبني والو، والله ما بقاش حبو.